ربما اكون ده اذيع سرا او لا اذيع سرا، انما انا معلوماتي المؤكده ان ايام الاخوان المسلمين لما قالوا ان هم مش هيرشحوا رئيس، واللي كان على الساحه اياميها عمرو موسى واعتقد انه هناك احد السفراء من اصدقائنا يعني حكى لي كده، وقابل استاذ محمد استاذ خيرت الشاطر وقال له طب انتوا عمرو موسى ايه موقفكم منه؟ مش هذكر اسمه طبعا عشان ما سمحليش ان اذكر اسمه، انما قال له والله عمرو موسى من افضل الشخصيات اللي مطروحه، بس اولا على ان لا المجلس العسكري ما يكونش مرشح واحد مدني احنا مش رافضينه، يعني لو المجلس العسكري رشح لنا واحد مدني احنا نقبله، احنا هنوقف معاه. الحاجه الثانيه عندنا شرطين، هل يقبل عمرو موسى بحكومه اسلاميه؟ دي نمره واحد ترد علينا فيها. نمره اثنين، هل هيستخدم علاقاته الطيبه مع دول زي السعوديه والامارات في انها تتقبل الحكومه الاسلاميه في مصر؟ وعايزين رد على الكلام ده. الكلام ده كان قبل انتخابات البرلمان، فقال له طيب بعد انتخابات البرلمان هرجع لك. اذا